السلام عليكم أصدقائي، كيف حالكم؟ اليوم سوف نتعرف على حيوانات المزرعة. بقرة بقرة بقرة، بقرة بقرة بقرة. حصان حصان حصان، حصان حصان حصان. قطة قطة قطة، قطة قطة قطة. كلب كلب كلب، كلب كلب كلب. ديك ديك ديك، ديك ديك ديك. دجاجة دجاجة دجاجة، دجاجة دجاجة دجاجة. خروف خروف خروف، خروف خروف خروف. كتكوت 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 كتكوت. حمار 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 حمار. بطة بطة بطة، بطة بطة بطة. حمامة حمامة حمامة، حمامة حمامة حمامة. أرنب أرنب أرنب، أرنب أرنب أرنب. شكراً أصدقائي، لا تنسوا الاشتراك في القناة ومشاركتها مع أصدقائكم. إلى اللقاء.